السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، نتمنى تكونوا بخير ورمضان كريم، كل عام وأنتم بخير، إن شاء الله تصوموا بالصحة والهنا والعافية، ربي يتقبل منا ومنكم إن شاء الله. جبت لكم اليوم فيديو بسيط هو مشترياتي، ملفين يعني المشتريات نديروها قبل رمضان، مع ماذا ما عادش عندي خلاه الوقت، غير كي نلقى فرصة هكا قلت نحاول اني قدر المستطاع اني نرجع للقناة ان شاء الله، لانه صراحة القناة كنت نلقى فيها ضالتي رغم ما عنديش يعني متابعين ياسر، بصح هكا نديرها انه شيء نحبه. نبداو على بركة الله. عندي شريت هذه الصفايه تاع inox، ال bras تاعها بلاستيك، هذه شريتها 25,000. شريت الززوه هذه تاع inox، انا نحب القهوة تاع الززوه، شريتها هذه ب 65. هاكم السكينة هذه ب 10,000. شريت الطاوه هذه شريتها لبنتي، سخنا لها فيها ماكلتها، هذه ب 140، ها السعر تاعها ب 140. السعة تاعها ربع لتر، هذه normalement هي 0.4 يعني ربع لتر. وشريت هذم les bols، هذوم عفوا les bols تاع الحليب، هذا يعني ارخص ما يكون، هذوما 25,000 كيما بالكم بهم، غلاوي ياسر. شريت في الازرق، في الاصفر، في الوردي والبرتقالي. هنا شريت الآلة هذه نجربها، هذه تاع تقص الخيار، تقص السنارية، هذه العرب تاعها فيها يعني اكسسوارات ياسر، نجربو ونشوفو. قداه نص هذا نتاع لعبة، ان شاء الله نجربوها ونشوفو. اخر حاجة هذه عفوا هذه شريتها 150. واخر حاجة شريت البرمة والكسكاس هذه، لانه انا صراحة حابة نحاول قدر المستطاع اني الاواني تاعي كامل نرجع نستخدم في ال inox، لانه كما بالكم الالومنيوم ماهوش صحي تماما، والحاجة اللي مليحة هي الفخار بطبيعة الحال، لازم الفخار ماشي هذاك تاع اللي يتاجروا به دركا، هذاك مش فخار اصلي، اللي تلقى الفخار الاصلي غير ما تراطيش تشري، والا ال inox. هذه شريتها 750، كاين اللي اكبر منها ب 850 واللي اقل منها هذه تهز، قال لي تهز 8 لترات، ما باليش تبان لي اكثر شوية، الله اعلم. ها هي، ها هي تاعها، شكلها يضحك. شوفوا القفال تاعها ما شاء الله ثقيل خلاه. كما قلت لكم نحاول قدر المستطاع اني نتخلص من الالومنيوم. هذو هم مشترياتي. نسيت les tapis، نوري لكم les tapis. les tapis شريتهم ب 60,000 تاع كوزيره، لقيتهم promotion شريتهم، تكون نوريهم لكم تجيبهم. هام les tapis هذوما 3 ب 60,000، ماهمش كبار ياسر ولكن يوفيو بالغرض، على الاقل عبدي يبدل فيهم بركة. وقبل ما ننسى الفيديوهات راح نحطهم، راح يكون الفيديوهات اللي صورتهم كل راح يكونوا شوية retard، لان عندي مشكل في اليوتيوب ما على باليش حتى نريقلو. وهذا ما كان، وكما كل مرة اللي اول مرة يزور القناة ماذا بيا يشترك عندي ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. يا ريت تشجعوني وتدعموني باش نمد اكثر واكثر، ونخليكم على خير وعافيه في امان الله وعفه. بالسلامة.